حسن خصيم الحقوقي الحاصل على إجازة في القانون الدولي بدرجة ماجستير من جامعة حلب السورية، بعد أن بدأ ممارسة مهنة المحاماة في مدينة حلب لمدة 6 أشهر تحت إشراف مكتب خاص، حاصرته الحرب وغادر إلى مدينة الرقة السورية بحثا عن الأمان. ولأنه من عائلة ميسورة لديها بعض الأملاك في تلك المدينة، توقف عن ممارسة المحاماة وأسس فيها معملا لإنتاج الأجبان والألبان ومشتقات الحليب مهنة أهله وأجداده. نجح حسن نجاحا باهرا بفضل اجتهاده ودعم والده في تسويق المنتجات. بعد 1.5 عام من العمل الناجح احتلت داعش مدينة الرقة، ولأن حسن يملك شهادة حقوقية بمستوى عال فقد اتهمته داعش بالكفر والردة وتم اعتقاله، وعانى الكثير من المضايقات وسوء المعاملة. فقرر حسن أن الهجرة هي الطريقة الوحيدة التي بها قد يتمكن من استعادة حياته وصنع مستقبله. ترك حسن كل ما حققه من نجاح وغادر إلى تركيا لأنها النقطة الأقرب لأوروبا، ولم يبقى فيها طويلا، فقد كان محظوظا بالتعرف على إنغريد، وهي فتاة هولندية التقى فيها صدفة. نصحته إنغريد بالتوجه إلى هولندا، فكان القرار. كما هو حال معظم اللاجئين، ركب حسن البحر ومشى في رحلة القهر والألم حتى وصل إلى مدينة فيينا النمساوية، ومن هناك التقى مجددا بإنغريد التي أمنته لهولندا. في مركز اللاجئين عمل حسن مبكرا باجتهاد مع بعض زملاء اللجوء في المساعدة بتأسيس مدرسة خاصة بتعليم العربية والإنجليزية لأطفال اللاجئين ليملأ وقته ويقدم الفائدة للآخرين. ولما حصل على إقامته المؤقتة في هولندا لم يتركه حظه مرة أخرى، وتعرف على يوس، وهو شخص هولندي يملك معملا للجبنة، وكان قد عمل في سوريا كخبير سابق في معامل الجبنة. قدم له هذا الشخص فرصة عمل دورة تدريبية في المعمل، اكتسب من خلالها حسن خبرة ومعرفة بعمل الجبنة الهولندية، لكنه لم يقبل العمل لدى صديقه الجديد بعد انتهاء الدورة، وفضل إنشاء معمله الخاص. فبادر إلى طلب المساعدة من مجموعة من أصدقائه، واستدان مبلغا غير كبير، واستأجر بواسطته غرفة واشترى بعض التجهيزات البسيطة ليبدأ العمل. بعد حوالي 6 أشهر من العمل التقى حسن بأرنولد، وهو أحد أصحاب مزارع الأبقار في هولندا، وعرض عليه أرنولد أن يمول له معملا كامل التجهيزات على سبيل القرض، في مقابل أن يقوم حسن بتصريف كل إنتاج المزرعة من الحليب في معمله. وهذا ما حصل. تطور حسن من عمله واستأجر مساحة واسعة وتجهيزات كاملة، وبدأ إنتاجه الخاص. اليوم سدد حسن ما يقارب 80% من القرض، وفتح سوقا كبيرة في عدة دول أوروبية، منها ألمانيا وفرنسا وبلجيكا والسويد، بالإضافة لهولندا. وهو ينتج الألبان والأجبان السورية الشهية ويسوق لبضاعته بنفسه، وينوي التوسع في عمله في تجارة وبيع الحليب إلى مصانع أخرى بالتعاون مع المزارع الهولندي.